الحمق يلا اذا رستو البال اول نقول لهم واخا علاش بغينا نبازيو هادشي كامل على الطابلو ديال لا فارياسيون ديال اف. قلنا اف سي اون فونكسيون كونتينيو صافي. اف سي اون فونكسيون كونتينيو فون طابلو دو فارياسيون قلنا هو هذا، حيت لي زانفورماسيون كلهم غنجبدهم من الطابلو ديال الفارياسيون. علاش؟ باش نتعلموا نعرفوا كل انفورماسيون فين كاينه، باش حنا اللي بغينا نقادو الطابلو دو فارياسيون اللي حنا غنعمرو اكس اف قلنا موان لانفيني، قلنا بلوس لانفيني، زيرو اكسكلو ها هو. دونك هي ار بريفي دو زيرو راه باينه. وهنا عندنا موان 3 ليماج ديالو هي موان 1 لا ليميت بلوس لانفيني. هنا عاوتاني ليميت هي بلوس لانفيني بلوس موان لانفيني ستريكتومون ديكروسون. اول حاجه قالك ديتيرميني طابلو فارياسيون قلنا دي دو اف. الا بغينا دي دو اف اول حاجه قلنا تمشيو لي زيكس. دي اف هي تنجبدها من لي زيكس من هنا. دونك لا بورن اللي على اليسار كاع هي موان لانفيني فوالا، الاخرى بلوس لانفيني. وتنقلب هاد لي نومبر اللي عندي هنايا ما بين هاد 0 و موان 3 فينا هو اللي اكسكلو اللي ما عندوش ليماج، باش نعرفوا دوك جوج الشرطات اللي كاينين اللي هما هادو صافي. دونك اشنا هي دي اف؟ هي من موان لانفيني حتى لزيرو اللي تنحيدو اوفير اونيون زيرو حتى بلوس لانفيني صافي. نرجعو ل دي اف. ما كاين جوستيفيكاسيون هنايا، اي باش من بعد حنا ملي نقادو دي اف نعرفو كيفاش نغوبريزونطيوها في الطابلو. اونيون زيرو بلوس لانفيني صافي مزيان. لا كيسيون 2 اش قالوا لنا؟ لا كيسيون 2 قال لك ديتيرميني ليماج ديال الانترفال موان 3 0، يعني بغينا ليماج ديال هاد الانترفال وبغينا ليماج ديال الانترفال 0 بلوس لانفيني اللي هو هذا عاوتاني صافي. بين حتى لهنا باش نحددوا ليماج ديال واحد الانترفال خص اف تكون كونتينيو، حيت عندكم واحد لا بروبريتي تقول لك ليماج ديال انترفال باغ اون فونكسيون كونتينيو سي ان انترفال صافي. وبغينا لا مونوتوني ستريكت باش نتبعوا القواعد، باش الا كان اوفير تعطينا اوفير، كان فيرمي تعطينا فيرمي، كان اوفير فيرمي نقدروا نقلبوا ولا تنخليو نفس لوردر صافي. دونك اف سور لانترفال قلنا شنو اللي بغاو ليماج ديالو موان 3 0 موان 3 0 0 اكسكلو. اف مالا كي دايره اي كونتينيو عطاونا في لي دوني اف اي كونتينيو اي ستريكتومون اش strictement croissante, moins 3 0 est strictement croissante. Voilà, sur l'intervalle, donc ça va. Donc, l'image de l'intervalle, avec F ou entre parenthèses, dès que l'intervalle dit les OA, moins 3 0. Il est qu'un strictement croissante, تيبقى نفس l'ordre ou نفس l'intervalle fermé ouvert. Il a كانت croissante. إلا كانت croissante يتقلب لوردر ديالو بحال تعطينا قلنا تمشي لا فالور مينيمال موان 3 ها هي هادي والماكس دونك موان 1 بلوس لانفيني رسوبه ما تلقاوش كونتراديكسيون جامي صافي. هذا ليماج ديال الانترفال الاولى. عاوتاني سور الانترفال اش قلنا 0 بلوس لانفيني غنمشيو 0 بلوس لانفيني اللي هو هذا الانترفال voilà. F est continu et strictement croissante. Donc F ديال l'intervalle 0 plus l'infini là 0 plus l'infini قلناها moins 3 0. إذا رزتو البال اش بيطرا تيتقلب لوردر تعطينا هي moins l'infini plus l'infini. La question 3, elle montrer que f de x égale à 0, l'équation f de x égale à 0, admet 3 solutions sur df. Mais tu voulais que le nombre de les solutions, tu as كل intervalle, تنفرق les intervalles انا على حسب لا مونوتوني. بحال مثلا هنا اذا رستو البال فهاد الانترفال موان لانفيني 3 elle est strictement décroissante. يعني انا اوبليجي نخدم في موان لانفيني موان 3 فاهمين؟ عاوتاني في الانترفال موان 3 0 اوبليجي نخدم فيه بوحدو حيت ستريكتومون مونوتون فيه. وعاوتاني 0 بلس انفيني تا نخدم عليه بوحدو باش غادي نعرف واش كاين 3 سوليسيون ولا لا. تنجي للانترفال موان 3 موان لانفيني ها هو موان لانفيني موان 3 وتنشوف هاد ليماج ديالو اللي قلنا هي هادي من موان 1 حتى بلس انفيني واش فيها 0 كاين ولا لا. كاين علاش؟ الا شونجي دو سين الا عقلتو. دونك باين
Tant que 0 كاين في ليماج ديال موان لانفيني موان 3 يعني كاين ما بين موان 1 بلس لانفيني دونك كاينه لا سوليسيون الفا في هذا الانترفال اللي هو موان لانفيني موان 3 الريزونمون راه لو ميم اللي تنكتبو اخويا غير تنكتبو واحد لا ستركتور ها هو اف اي continue est strictement décroissante sur moins l'infini moins 3. Donc, je vous retrouve la décroissance, je vais dire l'image de moins l'infini moins 3. Hit strictement décroissante, quand on a ouvert ou on a fermé, tu veux l'ex, c'est très beau. Il y a fermé, il y a ouvert. On a le minimum ou moins 1, maximum ou plus infini, c'est maximum. Moins 1, plus infini, je te fais mon sauf. داكشي اللي قلنا قبيله في وسط الطابلو قلنا طون كو زيرو كاين هنا دونك الفا كاينه في موان لانفيني موان 3 خصني نكتبها بويسكو ولا نقدروا نكتبوا بحال هكا اور زيرو ابارتيان غير دري تتلفوا مع هاد اور هادي كاينه ها شنو هي لا ماشي مي هنا كاين سي الوغ اور دونك زعما تخات دونك صافي or 0 appartient à moins 1 plus l'infini, donc l'équation f de x égale à 0 admet une seule solution يعني كاين واحد العدد واحد اللي تنعوضو في x ساعتين 0 alpha appartient à l'intervalle قلنا moins l'infini moins 3 هنا نقدروا نديرو اوفير ولا فيرمي ماشي مشكل صافي ها هو لقينا لا سوليسيون الاولانيه درتو البال راه كاينه خدمه سور الانترفال عاوتاني غادي خصنا عاوتاني دابا طرقنا هذا المسمار بقينا هنايا هذا نعاودو نفكروا فيه نشوفوا واش كاين سوليسيون في هذا الانترفال من موان 3 حتى 0 تجي تنشوف ليماج ديالو هي موان 1 بلس انفيني حتى هي فيها 0 دونك كاين ان نومبر اللي عوضتو في اف غنسميوه حنا بيتا صافي تيل كو اف ديال بيتا ايكال 0 كاين يونيك ولا لا يونيك علاش لان الى ستريكتومون مونوتون هي ما تعاودش ترجع صافي باين هذيك الوقت نعاودو نكتبوها باللغه العربيه on a f est continu هادشي راه خصكم صافي تكونوا continu et strictement croissante sur قلنا moins l'infini. moins 3 0 donc on a déjà l'image déjà حنا لقيناها f ديال moins 3 0 قلنا هي شحال هي moins 1 plus l'infini ديك or هي puisque بحال puisque or 0 appartient moins 1 plus l'infini alors là donc l'équation f de x égale à 0 admet une seule solution, là, une solution unique, une seule solution, smina betsa, appartient à betsa quand tu veux voir, tu as un في البشير خلينا نطلعوها بها دونك ها هي دو سوليسيون بينهم صافي باقينا لا سوليسيون الثالثه بعض المرات غادي يجي مونطري كاين جوج ديال لي سوليسيون غادي تلقى جوج ديال لي سوليسيون هنا واحد اخر ما تيجيش دوز لانترفال خاصك تبين ان الانترفال الاخر ما فيهش سوليسيون بحال هنا الا عقلتو ماشي هنا بحال هنا قلنا على حسب الانترفال اللي عطاو صافي نقولوا بها ميمكنش اننا نعوضوا الشيء ان تقولوا انا زيرو ما كاينش في ديك ليماج دونك انا مي با سوليسيون كنا فاش درنا هنايا صافي قلنا دابا سور لانترفال مش انا وياك on a f et continue وصل داك الكونتشيت et strictement شو زيارات تشوفوا كي داير تاخذوا فكره sur 0 plus l'infini ياك دونك قلنا اش f ديال 0 plus l'infini قلنا هي شحال لقينا هي موان لانفيني بلس لانفيني وعاوتاني 0 ابارتيان موان لانفيني بلس لانفيني دونك اش قلنا
Donc, l'équation f de x égale à 0 admet, Une seule solution sur voilà, 0 plus l'infini. Une seule, achève, à moyen, là, لازم, solution, سميناها gamma, appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, شحال بينا solution ها الأولى D'après 1 et 2. d'après ouais. 1 et 2, 3, 2, 3, d'après 1, 2, 2, 3, l'équation F. f de x est égal à 0, admet 3 solutions sur t. admet 3 Trois solutions sur différentes. 3 solutions différentes. sur T. بعض المرات ما تاخذش لا سوليسيون الثالثه قرطه ونص جوج في الوطني اه في الوطني نص. ماشي ديال الحمض الاساسي ده لا احنا حمضانا من السر. ديما عادي ولا ما تحشيش نقصك قال لك نقاط علاش قال لك والله علاش قال لك دابا اجي واحد الفاكهه كتكل. قلنا قال لك montrer que la question 4 montrer que f de x plus 1 supérieur ou égal à 0 sur l'intervalle moins l'infini 0 donc à l'intervalle مهم donc فين حنا خدامين في هذا الانترفال في moins l'infini حتى ل 0 تيقول لك f de x plus 1 كبر من 0 دائما قلنا لك f de x كبر من شي حاجه يعني راه خصنا نقلبوا لا فالور مينيمال سور هذاك الانترفال دونك في الانترفال موال لانفيني حتى ل 0 قلنا لي زيماج ديال لي فالور ديال اف كاينين هنا ياك اشني اصغر فالور موان 1 بطبيعه الحال لي فالور مينيمال ما يمكنش يكونوا هما لانفيني ما يمكنش يكونوا هما لانفيني لي نومبر دونك اشنو سور الانترفال موان لانفيني 0 موان 1 اي لا فالور مينيمال دو اف دونك كيف ما كان اكس دونك quel que soit x appartient à moins l'infini 0 f de x كبر من moins 1 ou égal ضروري صافي حيت لا فالور مينيمال ديما تكون اون فالور ديال اف دونك اف دو اكس تقدر تكون تسوى سور لانترفال قلنا سور موان لانفيني 0 قلنا شنو موان 1 هي اش اي لا فالور ولا اي لو مينيموم نبدلو شويه لا فاصون تكتبها اي لو مينيموم دو اف صافي c'est-à-dire le minimum هو la valeur minimum Quel que soit. voilà كيف كيف سوا اكس ابارتي quel que soit x appartient moins l'infini 0 f de x qui dira par rapport le moins 1 سوبر فوالا اش قلنا هاد الكلمه تتعني هاد الجمله تتعني هادي بحال ترجمنا هادي الكتابه ديال المات دابا عاد بينا نديرو حنا بغينا f de x plus 1 c'est-à-dire غنزيدو هنايا 1 ونزيدو هنا 1 parce qu'on a f de x plus 1 supérieur ou égal à 0 directement ça va d'où Quel que soit x. pour tout x appartenant moins l'infini 0 اف دو اكس f de x plus 1 supérieur ou égal à 0 ça va donc on a la question 5 étudier le signe ديال f de x sur l'intervalle 0 plus l'infini انا غنرسم الطابلو de variation ديال f de x شوف هاد قال لك بغينا ليتود دو سين ديال هنا لقينا قبيله غاما ياك غلطنا زيرو اي غاما هو في الامتحان الوطني ما تعطيكمش هاد غاما تعطيكم عدد اكتب 1 مثلا ولا 0 يقول لك f de x est égal à 1. لا غادي بغينا ليتود دو سين بغينا قال لك ايتوديي لو سين ديال اف دو اكس سور لانترفال 0 بلس لانفيني انا غنشد غير لا بارتي ديال اف اللي كاينه في 0 بلس لانفيني هي هادي رسمها قدامي حيت هي علاش غادي نبازيو صافي ها هي ما نديروهاش فوق التحرير. لا ما تشيرهاش دابا غير باش يبان في لا فيديو على قبل الشرح اف قلنا 0 حنا نخدمو من 0 حتى بلس لانفيني ها هو لا سوليسيون اللي لقينا كانت عندنا ديكروسون ستريكتومون ها هي ولقينا كاينه اون سول سوليسيون هنايا لقينا هي غاما ياك ها قلنا الا بغينا ليتود دو سين ديال اف دو اكس سور واحد الانترفال و اف دو اكس عندها اون سوليسيون في هذاك الانترفال ستريكتومون كروسون ستريكتومون ديكروسون تنجي تنفرق الانترفال على جوج حتى لا سوليسيون علاش حيت هي تعطيني الزيرو وقلنا الزيرو هو التفرق ما بين النيجاتيف والبوزيتيف مزيان دونك حنا غنخدمو على الانترفال 0 0 غاما صافي سور l'intervalle
نكتبها sur 0 ouvert تاع الجاما فك لا سوليسيون تاخذوها علاش باش يكون عندنا الحق نقولوا ان 0 لا فالور مينيمال ردتوا البال من 0 تاع الجاما بغينا نخدموا دابا في هاد الجهه ردتوا البال 0 واش يكون لا فالور مينيمال دو اف شتا 0 et la valeur voilà et la valeur هكا لا هاد 0 ماشي هذا لا عرفت كيف انت تيبان لك الفوق et la valeur minimale de f صافي donc عفاكم ردوا البال donc quel que soit x appartient à l'intervalle 0 gamma f de x مالها supérieur ou égal 0 حيت هو لا فالور مينيمال دابا شنو بينا انها بوزيتيف سور l'intervalle 0 gamma عاوتاني بغينا نخدموها حتى l'intervalle gamma plus l'infini sur l'intervalle gamma plus l'infini 0 مالها et la valeur بين الفالور ماكسيمال فهاد الجهه راه هو اكبر فالور ها هو الا جينا درنا بحال هكا صافي 0 et la valeur ولا et le minimum بحال la valeur maximale donc le maximum de f c'est-à-dire قلنا pour tout x appartenant à l'intervalle gamma plus l'infini f de x inférieur ou égal à 0 ها هو لقينا انها نيجاتيف سور هذا الانترفال هو نورمال جاوبنا غير هو انا دو بريفيرونس طابلو دو سين سور هذاك الانترفال تندير طابلو دو سين ها من هنا نتعلموا نكتبوا بحال هكا ها الا درنا هادشي هذا صافي مقبول مقبول درنا ليتود دو سين بارفوا تيقول لك بي دوني لو طابلو دو سين وحنا مزيان نديرو الطابلو دو سين عرفتي احسن حاجه هو دير حيت غادي تحتاجو من بعد اكس اف دو اكس رحمك الله 0 بلس لانفيني غاما وقلنا لقينا نيجاتيف في هذا الانترفال وبوزيتيف في هذا الانترفال وحنا سالين 6 فوالا 6 قالك لا ريستريكسيون دو اف ديجا هضرت معكم لا ريستريكسيون ياك ولا لا لا عمرنا هضرنا عليها لا ريستريكسيون ديال واحد لا فونكسيون هي نفسها غير هو طرف منها بحال مثلا دابا الا بغينا نخدموا باف دو اكس كما خدمنا دابا في 0 بلس لانفيني هذه راه سيت اون ريستريكسيون دو اف راه ماشي اف في الحقيقه فهمنا؟ عرفتينا انا ما اي فهمنا دابا جيت وانا نقول لكم هو هو الطابلو دو فارياسيون ديال اف هو هذا مثلا هذا هو الطابلو دو فارياسيون ديال اف نخدموا البدل ديالنا نيت ها هو اكس اف عندنا موان لانفيني عندنا موان 3 عندنا 0 عندنا بلس لانفيني صافي بلس لانفيني ها هو هنا قلنا بلس موان الراق بحال هكا اف دو اكس هي هادشي كامل هذا هو الكومبورتمون ديال اف اي طرف من اف بحال مثلا موان لانفيني تاع موان 3 ريستريكسيون ديالها يعني طرف منا فهمنا عاوتاني في موان 3 0 طرف اخر منا نقدروا نسميوه سميه اخرى نقدروا نسميوه هذا جي هذا اش هذا في ولا شي حاجه تفهمنا كاين واحد لا فونكسيون في تكتب بحال هكا في دو اكس صافي فين هاهي فين هو غادي لا صافي المهم ما عليناش دونك قال لك في لي دوني سوا جي لا ريستريكسيون دو اف سور موان لانفيني موان 3 دونك شنو هي جي هي اف دو اكس تيل كو اكس فاش من انترفال كاين في موان لانفيني موان 3 دونك حنا خدامين في موان لانفيني موان 3 اي حاجه بغينا نقولوها على جي في موان لانفيني موان 3 صافي واضح هيا جي لا ريستريكسيون هي سيتادير جي دو اكس هي اش قلنا هي اف دو اكس تيل كو اش تيل كو اكس ابارتيان لاش موان لانفيني هي نفسها صافي هادشي خصكم تعرفوا وما علاش يديروا لا ريستريكسيون حيت هنا كاينه فونكسيون ريسيبروك وهنا كاينه فونكسيون ريسيبروك واحده اخرى كاينه فونكسيون ريسيبروك واحده اخرى دونك فين هي اف موان 1 حتى وحده فيهم اف موان 1 لا ريستريكسيون ديالها في هذا الانترفال عندها فونكسيون ريسيبروك لا ريستريكسيون عندها كل وحده دونك باش بغينا نميزو فاهمين المهم ما عليناش هادو دو دوني حطيناهم قدامنا دابا عاد بغينا نجاوبوا لا كيسيون 6 قال لك مونطري كو جي admet une fonction réciproque g-1 اول حاجه اي دوني جي سون دومين دو ديبار الدومين ديال الديبار ديال لا فونكسيون ريسيبروك هو الدومين ديال الديفينيسيون مزيان قلنا الا بغات تكون اف عندها اون فونكسيون ريسيبروك خص يكون جوج ديال لي كونديسيون يكونوا تيتحققوا اللي هما اش لا كونتينيتي
strictement monotone. ou la monotonie stricte, strictement croissante ou strictement décroissante. On a G, mais là, est continue. Là, F, elle est continue. G, F, est continue sur Moins Moins l'infini, moins l'infini 3. 3. moins l'infini, moins 3. نقدر كاع ما نقولها ولكن هو الفونك اللي يقولها. صافي. Strict. Voilà. Et strictement, continue et strictement, directement, disons كله بالقاعدة. Et continue est strictement décroissante. قلنا sur moins l'infini, moins 3. ضحى بقي معنا. صافي. Moins 3. Donc, à la continuité, il y a ça continue, ou ça strictement monotone. Et maintenant, strictement monotone, donc strictement croissante, ou strictement décroissante. Une fois que tu as juste la alors j'ai admis une fonction réciproque. Ça va? Alors, j'ai admis une fonction réciproque. T'as raison, quelle puissance? Je ne me فهمتيش. كيفاش غادي نبينوها بلي راه ريسيبروك لا ما تنبينش انها ريسيبروك، غير عندها ريسيبروك كاينه ما عرفناهاش، ولكن واش قال لك حنا بينا هي كاينه. غير ادمي. ادمي جوج الحوايج خصك تكون تحقق منهم، تكون كونتيني وستريكتومون مونوتون. صافي. اون فوا كانت دابا الا كانوا هكا يعني غادي نقول ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. عاود في الجملة اللي صافي. الوغ جي ادمي اون فونكسيون réciproque. réciproque J'ai moins 1. G-1. هل اللي فيه شويه الدومين ديال الديبار ديال جي موان 1 هو ليماج ديال هاد الانترفال بار جي، يعني هو اف ديال هاد الانترفال مول لانفيني مون 3. صافي. الا عقلتو قبيله فاش رسمنا الدومين مناش تنرجعنا هو ليماج ديال الانترفال ديال اف اللي عقلتو. صافي. سون دومين دو ديبار سماو هما جي اللي هو جي ديال موان لانفيني موان 3 اللي هو اف ديال موان لانفيني موان 3 اللي هو ديجا حسبنا في الاول اللي هو موان 1 بلس انفيني. سالينا ليكزارسيس 6.